صباح الخير البنات، كي صبحتوا غاية؟ لاباس؟ اول يوم في رمضان، راهي 8:30، رايحة نشري الخبز. الناس راهي في سبات، الناس راهي راقدة، محل الحوانيت ما والو، كاين غير هذاك مول الدجاج اللي راه فاتح. شوفوا منا، oui سيدي الحسين راه فاتح الصباح، ربي راه عاد ما دارش ال rythme تاع رمضان، راه عاد ما دخلوش ال rythme تاع رمضان. الله يا الحسين، كي يدخل لك ال rythme تاع رمضان تولي ما تحلش حتى 11. باغية نعرف حاجة، est-ce que الخبز ما جاش ولا كملوه؟ لا مستحيل، بالك عاد ما جاش. انا نضت البنات على الصباح، غسلت المواعين، شوفوا واش كانوا عندي تاع المواعين غسلتهم، ايوا باقي لي نقي شوية من هنايا nettoyage. هذا عاد كنت نحكو، راني نزيد نكمل نحكو، ودوك نزيد نكمل ندير ال rideau تاع هذا. وامي كانت دير الحريره، هذه هي. الله اكبر، الحق هذا راه يأذن صافي، وشتي ومزينتها. الله يا ربي علاش تا انا راني ماشية la poste نخلصو ديك الامانة، كاش ما نقضيو بها، كاش ما نديرو بها، كاش ما يعني واش هاد الغنيمة اللي غادي نخلصوها. معليش، المهم بعدا نقضيو بها حاجات. يا حبيباتي انه راه يطيح لي على التليفون. اولا هنايا درت شوية دجاج يتقلى مع شوية بصله حكيتها، شوية طوماطيش، اللي رايحة ندير شوية الزبيب يفور. ها هو دا الزبيب باش نديرو شوية يفور، نخليه يفور، ندير فوقو شوية السكر، شوية قرفه، نخليه يفور. اليوم البرد ياكو، والله ولا جاني الجو بارد والحال بارد. ماشي نجيب الخبز، تفكرت حتى العشية وتفكرت باللي نمشي نجيب الخبز، ولا حتى العشية تفكرت باللي نمشي نجيب الخبز. انا لهنا رايحة ندير، ما درتش الرز اليوم، درت هذه الشوربة تليتلي. انا حبيت ندير بها اليوم شغل بلاصة الروز، حبيت نديرها macédoine شغل بلاصة الروز. اول مرة رايحة نديرها، ندير غير شوية برك. اول مرة رايحة نديرها ورايحه نشوف كيفاه تجي. ندير فيها شوية maïs هكذا، شوية maïs، شوية thon، مايونيز، ندير ديك الزيت تاعها. نجيب مايونيز باينة بلي تجي شابه، باينة. نجيب مايونيز ونجي. ما كنتش هبطتكم تشوفوا مليح، ما شفتش. مشيت نجيب مايونيز الاخرى هذيك مزيره، ما قديتش نفتحها، رايحة نفتح غير هذه. الاخرى جاتني شوية مزيره، ما قديتش نفتحها. المايونيز تاع القرعة خير من هذه. انا هذه غير جربتها اليوم برك، باينة بلي شابه. نزيد شوية مايونيز. الخلعة عاصية ما بغاتش تنفتح لي. شوية مايونيز. هكذا ونحطوها. دابا عندي مرونة ومخلطه. نجبد دروك شوية تاع السلاطه، ما نديرها لا ديكور لا والو. من بعد نزيد نجبد شوية فلفل، ما تبغي الفلفل بزاف. بعد نزيد نجبد طاجين محلو سخون، مازال ما تقدم، مازال. ها هو هذا طاجين حلو يا خوتي، وهذا هو عشايا. الله يقنعنا ويقنعكم. ورمضان خوتي ماشي تاع الماكلة، صحة ناكلو باش نقويو الصحة تاعنا، صح رمضان تاع العبادة.